السلام عليكم. عندنا واحد ال message بالخصوص للناس اللي كيفكروا في الهجرة يطلعوا لاوروبا. دابا اوروبا ما بقى فيها ما يلبق، اوروبا ما بقاوش قابلين البشريه، اوروبا ما بقاوش قابلين العرب. كنشوفوا فرنسا شنو واقع فيها. فرنسا يعني فيها الدقديق د بنادم، الدقديق د الزلاط، الازمه، الزيادات، الغلاء. العالم اللي كاين في اوروبا كلشي كيفكر غادي يهجر. اوروبا ما بقاش اوروبا اللي كتعرفوا نتوما كيما اوروبا، راه اوروبا تازمت، وبالخصوص فرنسا. شتي اليوم شنو واقع في فرنسا؟ والهريد الزلاط، يعني القضية نايضه، القضية شاعله، راه كلشي كيعاني من الغلاء، كلشي كيعاني من الزياده، راه تقهروا الناس تما، راه واحد القهره تما راه صعيبة في اوروبا، راه كلشي كيعاني من الغلاء، كلشي كيعاني من الزياده. وزيادة على ذلك يعني بوتين ضرب لي يماها تلافه لفرنسا، تلفها.